سنشرح في هذا الدرس عملية احتيال حقيقية حدثت مع أحد المتابعين، وإن لم تكن لديك دراية سابقة عن هذه الخدعة صدقني ستقع بها. هذه العملية معقدة ولكن قمنا بتبسيطها قدر الإمكان. سنتحدث عن أحد عمليات الاحتيال في بيع وشراء ال USDT. باختصار، يأتي اللص الذي يريد أن يقوم بسرقة ال USDT. ماذا يفعل؟ يقوم في البداية ببناء متجر إلكتروني مثلا على الفيسبوك، يقوم ببناء صفحة وشراء اللايكات وشراء الإعجابات والريفيوهات، وشراء أيضا تعليقات إيجابية على المنشورات الخاصة به، وهذا الأمر لا يكلفه سوى 3 أو 4 دولار. ومن ثم يقوم ببناء المصداقية الخاصة بالمتجر الخاص به، وبعد ذلك يقوم باستهداف الأشخاص البسطاء الذين ليس لديهم أي علاقة بالعملات الرقمية. يقوم مثلا بعمل إعلان ممول على الفيسبوك، أو يقوم باستدراجهم في تطبيقات التسوق المختلفة التي تتيح التعامل من النظير إلى النظير بغض النظر عن الطريقة. ولكن هنا سنشرح طريقة الإعلان الممول. يقوم أيضا بشراء فيزا وتوثيقها، والفيزا أيضا ليست باسمه، هنالك طرق احتيالية لا نريد أن نتطرق بها. ويقوم باستهداف هؤلاء الأشخاص على الفيسبوك، وفي نفس الوقت يتواصل مع أشخاص يريدون بيع ال USDT الخاص بهم. قد يعثر عليهم على جروبات الفيسبوك مثلا، فيتفق مع الطرفين، فيقول لهذا الشخص مثلا بأنه يتوفر لديه ساعة لأبل الأصلية بسعر جدا متدني، أو لديه بعض الكتب أو بعض الأواني المنزلية أو بعض المقتنيات الشخصية. يقوم بعمل لها إعلان ممول على الفيسبوك بأسعار رمزية، ويقوم باستهداف أشخاص مخصصين هم يبحثون عن هذا المنتج. طبعا سيثقون به بسبب المتجر الخاص به والتعليقات والمراجعات الإيجابية. ومن ثم سيكمل معهم العملية ويقول لهم أن يقوموا بإعطاء مكان السكن ورقم الهاتف وكذا وإلى آخره. ومن ثم يقول لهم يجب أن يقوموا بعملية تحويل الأموال. وفي نفس اللحظة يتصل مع هذا الشخص الذي يقوم ببيع ال USDT ويقول له بأنه يريد شراء منه ال USDT بسعر أعلى من سعر السوق، وسيقوم أيضا بتحويل له الأموال قبل أن يقوم هذا الشخص بإرسال له ال USDT. طبعا هو يستهدف أشخاص في نفس البلد، فيوافق هذا الشخص على طلبه، وفي نفس اللحظة يتواصل مع هذا العميل ويقول له ارسل لي الأموال على الرقم الذي سأقوم بإعطائه لك. يوجد لدينا في الأردن شيء يسمى بكليك، شيء شبيه بالمحافظ الإلكترونية، ولكن لا تستطيع أنت من خلال كليك أن تتصل بالشخص الذي يملك نفس الحساب. فيقوم اللص بإعطاء كليك إلى هذا العميل، وهذا الكليك هو تابع لنفس هذا الشخص، لأن اللص قام بأخذ منه كليك لأنه قال له سيقوم بإرسال له الأموال أولا، ومن ثم هذا الشخص يجب عليه أن يقوم بتحويل ال USDT. وبعد أن يأخذ الكليك يقوم بإعطائه لهذا الشخص، وهذا الشخص يقوم بالإرسال إلى هذا الشخص الذي يريد أن يبيع ال USDT. ولكن هذا الشخص الذي هنا لا يعلم بأنه قام بإرسال الحوالة إلى هذا الطرف، فهو يظن بأنه يتعامل مع المتجر الإلكتروني. وبعد أن تتم العملية فسيتلقى هذا الشخص الذي يريد أن يبيع ال USDT ال 200 دولار، ومن ثم بدوره سيقوم بإرسال ال USDT إلى اللص، ومن ثم اللص سيقوم بعمل حظر لهذا الشخص ولهذا الشخص. الآن ما الذي سيحصل؟ سيعلم هذا الشخص بأنه تعرض لعملية احتيال، ومن ثم سيذهب إلى الجرائم الإلكترونية ويقوم برفع شكوى، وبالتالي ستستنتج التحقيقات بأن هذا الرقم أو الحساب الذي قام بالتحويل تابع لهذا الشخص الذي أيضا هو ضحية، ومن ثم سيتم التعميم عليه وسيتم حجزه في أقرب وقت. ومن ثم بدوره سيقوم بشرح الأمر، ومن ثم رفع شكوى أخرى على هذا الشخص في حال إن كان هذا الشخص أصلا تعامل معه مثلا عن طريق رقم الهاتف، لأنه هناك بعض الأشخاص يقومون بشراء أيضا رقم هاتف ليس من نفس الدولة، وأيضا هذا الشخص ربما سيكون في دولة أخرى ولديه أرقام من نفس الدولة عن طريق مواقع الأونلاين، فبالتالي ستتم عملية الاحتيال بنجاح وستكون أنت الضحية. فدائما عندما تريد أن تقوم بشراء ال USDT قم بالشراء من مصادر موثوقة، وإذ قمت بالتعامل مع الشخص وجها لوجه قم بتصوير الهوية الشخصية الخاصة به. وأنا دائما أنصح بالشراء عن طريق الفيزا أو الماستر كارد حتى وإن كانت العمولة أكثر، لكي لا تقع في هذا الموقف.